صباح الخير، نهاركم مبروك، إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله هاد الفلوق دوجوردي يلقاكم كامل بصحتكم. فلوق متنوع اليوم، فيه وصفات، فيه مشتريات، أوسي نتقاسم معاكم يعني وصفة رائعة بزاف بنينة وشابة. سي رفيس تونسي غوايل. هنا راني في هارينغاي، رحت لعند هاد لو ماغازان تاع النوتس تاع كوفالي. رحت لعندو يعني يبيع من كل أنواع وأشكال تاع لي نوت. مي أنا سبيسيالمون رحت على جال لي دغاجي باسكو كنت على بالي بلي يبيع لي دغاجي، رحت نشري من عنده نتقاسم معاكم. مي بصح مالوغوزمون جو فولي فير اون فيديو لداخل مي ما حبوش قلت معليش سي با غراف. راكم تعرفوا باللي كاين دي ماغازان اللي ما يحبوش سي با ميشون. هنا شوفوا هاي ليك لادغيس تاعو، سادير الناس اللي حبت بالك تروح تشري ولا هاوليكم كاينين تاني. سادير عندهم دي بوين دو فونت براتيكمون بارتو. شوفوا هنايا نبداو. انا كنت شريت ديجا لي نوت، سادير رحت شريت. شوفوا هنا شريت لا باربا بابا لولادي. قُلت لكم يعني رُحت لعندو شرت غير واش كان خاصني، باسكو دي فوا ما نلقاش هكذا دي trucs ailleurs. هو يعني عنده شوفوا les nuts الحارين، الحلوين، المالحين، اللي ماشي مالحين sans sel et tout. تلقاو عنده أشكال وأنواع، ويبيعوا تاني شوفوا كلش يعني كاع les nuts اللي ما تتصوروهمش تلقاوهم تما. شوفوا واش شريت البنات. ما على باليش اسمهم هادو كيفاش ليسونسيال. هاد الحبيبات اللي كنا من زمان كاينين في الجزائر. شوفوا هادو اللي يجوا لداخل نورمالمون فيهم لداخل حميصه وتجو فيها هاد الحلوه هادي اونغوبي من الفوق. كي شفتهم قلت والله غنشري هكذا. يجوا شابين يعني هكا نديروهم في التراس اللي نوجدوه دوكا في الدار. قلت يعني نتفكروا يعني عاداتنا ايتو. كوا أنكور واش شريت، هنا شوفوا شريت شوية حلقومة. هنايا يعني كاين عندهم شوفوا حلقومات من كل أنواع. أنا شريت هاكا يعني كل وحدة ولو غو تاعها. واش شريت تاني، من كل حاجة شريت شوية شوية. قلت لكم شريت يعني الحاجات اللي كانوا خاصيني فوالا. هنا شريت فوالا شوفوا هنا شريت البيستاش sans sel هاكا باش ندير به طمينة إن شاء الله. كوا أنكور فوالا هاهملك هنا هاهم لي دراجي. لقيت عندهم يعني غير لي بلانش ولي روز، ما لقيتش يعني d'autres couleurs mais l'essentiel c'est aux amandes. وما نحكيلكمش الريحة تاعهم عندهم واحدة رائعة، رائعة. أنا كليت وحدة. قلت لكم لا غير يدوبوا في الفم، ماشي هادوك لي دراجي اللي يجوا يابسين. كي تاكلوهم هكذا يجوا يابسين تقول لك وتاكلوا في الحجر. نو، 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 هادو يدوبوا في الفم يعني فريمون. شوفوا هادو لي روز. ديت شوية، شوية. قُلت لكم يعني عندهم من الكل نوع، عندهم ميم لي شوكولا، عندهم ميم المايس تما واجد plutôt البوب كورن. يعني قُلت لكم عندهم أشكال وأنواع. أنا شوفوا خديت aussi البيستاش مرحي. قُلت هاكا باش ندير به إن شاء الله peut-être les cigares بلا بات فيلو. en même temps نستعمل شوية في الطمينة إن شاء الله. واش خديت تاني؟ c'est quoi ça؟ voilà أنا شريت هذا سي دي بانان هادو اليابسين. أنا وليدي يموت عليهم، أنا ووليدي نموتوا عليهم. عندي وليدي الكبير ما يحبهمش، أنا ووليدي الصغير واش نقول لكم on se régale بيهم. فوالا البنات، هادو هما المشتريات اللي خديتهم من عند هذاك لو شوب تاع النوت. وهنا جوست على بونت شوب ديت هاد هادو العود تاع كيفاش يعيطوا لهم راحني اسمهم. oh my gosh. l'essence العنبر فوالا en quelque sorte. ديتهم يعني خديتهم هكذا برائحة لو غوز. واش نقول لكم كي تفتحوا هذيك لا بواط يعني يعبقوا الدنيا. فوالا البنات هنا ندوزو للمشتريات. هنا دزت عند أزدا. شوفوا أنا عندي لو بغا ميكسور تاعي بدا يقولها خلاص، عاد ما يرحيليش لا سوب. يخلي لي هكداك لي ليغوم يرحي شوية، والباقي يخلي لي ليغوم هكداك. يعني هكداك ما يترحاوش. كي جست لأزدا لقيت هاد لو بوكس عند أسدا قُلت لكم. فيه يعني لو هاشوار، فيه البلاندر، فيه لو فويت، وفيه هذاك لو بول et tout. شوفوا هنا عطاونا هاد الفاوتشر اللي فيها 50 باوند بصح غير واين. قُلت لهم كان عطيتوه لنا كوكا ماشي خير. فوالا البنات شوفوا خديته مي بون عجبني. مي كاين فيه حاجات اللي عجبوني كاين لا، لا. كيما هنايا شوفوا هاد لو فوي ما عجبنيش، ما نكذبش عليكم pour être honnête معاكم. لو فوي هذا جاني trop trop fragile.
يعني يبان ماشي solide et tout. à part ça يعني البلاندر تاعو مليح، je l'ai essayé يعني بعد ما غسلته et tout كان درت une soupe et tout. دونك سييتو كيما أنا قُلت لكم خلاص البلاندر تاعي قالها، ما عادش رايح لي مليح، عاد يخلي لي toujours les légumes هكداك en morceaux. donc j'étais obligée de changer. donc عنده aussi هاد le bol يعني نقدروا نديروا فيه les sauces pour les salades et tout يعني les vinaigrettes ولا نديروا فيه مايونيز et tout. donc يعني متعدد الاستعمالات شوفوا. en plus de ça عندكم فيه aussi même نقدروا يعني نستعملوه يعني حاجات واحدة أخرين باش نقيسوا به et tout. donc قلت لكم فوالا خديته يدير 30 باوند. فيه كلش يعني قُلت ناخده هكذا يعني منها même يعني le hachoir تاعي راهو بدا يقولها. دونك أنا ما نكدبش عليكم j'ai toujours acheté هاد لا مارك راس الهوبس يعني مليحة. ما نكدبش عليكم لو أشواخ تاعي عنده des années. يعني même le blender ça fait aussi ça fait des années ملي شريتهم. جامي قالوا راسي وجعني حتى لهاد هاد الخطرة خلاص يعني خلصت مدة الصلاحية تاعهم. دونك كوم هذا لقيته قُلت يعني فيه plusieurs choses ناخده. بون كيما لو التشوبر تاعي مازال يعني راهو بدا يعني des fois ما يرحيليش هكاك مليح البصل يخليه شوية en morceaux شوية كبار. مي قُلت معليش نكمّل به jusqu'à la dernière minute. وهذا يعني نخليه حتى نهار يحبس لي هذاك ونجبد هذا جديد إن شاء الله. مي لو بغا ميكسور نو نستعمله. وقلت لكم هاد لو فوي يعني شوية ما عجبنيش باسكو بزاف فراجيل. كسيتو شغل يدور هكا شوية في الفيد ليسونسيال. قلت لكم جو être honnête معاكم يعني هذا هذاك لو سول يعني لو فوي اللي ما عجبنيش. دونك فوالا البنات قلت يعني نبارطاجي معاكم الاكسبيريونس تاعي. وقلت بالك كاش وحده فيكم حابه تشريه ولا. شوفوا هنا هذا إلي بيان يعني عجبني مليحته هكذا يعني واللي شراوه بارطاجيو معنا لي زيكسبيريونس تاعكم لي في. خلوا لي في لي كومونتير قولوا لي اللي ديجا راهي كسباتو واش رايها فيه هاتو. دونك هنا راني نسي كيفاش نبلاصي فيهم هكذا باش زعما نتعلم. دونك قلت لكم باللي فوالا هاولي كيفاش يلصق. مي قلت لكم انا هذا ما يعني مش كيش راح نستعملو باسكو جاني بزاف فراجيل. مي باغ لا سويت اون فيرا ان شاء الله. دونك فوالا البنات يعني هذا هو يعني المشتريات تاعي تاع اليوم اللي شريتهم وهذا هو لو بغا. دونك قلت لكم البنات اللي راهي كسباتو ديجا خلي لي في لي كومونتير تاعها واش رايها فيه اسكي لي بيان ولا لا. ليسونسيال ان هاد لو بلاندر عجبني باسكو راني ديجا سييتو قبل بلوتو ابري بعد ما يعني غسلتهم ايتو سيتهم. دونك فوالا البنات راني بارطاجيت معاكم مشتريات تاعي. ودوك ندوزو لا غوسيت تاعنا. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا شوفوا هنا راني نحمس في الدقيق. دونك هذا استحمسته جديد هذاك اللي كنت خليته للطمينه وهذا اللي حنستعملوه لا غوسيت تاعنا. شوفوا البنات نقصلو كامل للنار ونبقى هكا يعني نحرك فيه نخليه ياخد وقته باش يعني هادوك الحبيبات تاع فوالا شوفوا هادوك الحبيبات يعني تاع الدقيق تاعنا ولا تلوتو الشيشه تاعنا يعني تاخد وقتها في الطياب ما تقعدش خضره. هنا شوفوا البنات عندي 200 غرام تاع الزبده اللي تكون بحراره الغرفه يعني ماشي يابسه. وهنا عندي الغرس اللي كنت يعني عجنته مع شويه زبده ونقيته مليح. وهنا شوفوا البنات يعني هذه الطريقه ديالي. نتوما إلا حبيتو تستعملوا في بيتخان ولا تقدروا يعني ديروا. دونك أنا شوفوا يعني لو بوت تاع هاد الشيء هو دو ميلونجي هاد الزبدة مع هاد الغرس ديالنا. دونك فوالا لازم يولونا كوم اون بات. دونك هنا قلت لكم حكمت 200 غرام تاع الزبدة اللي تكون يعني بحرارة الغرفة و 200 غرام تاع الغرس تاعنا اللي كنت نقيته نحيت له كامل يعني هادوك الأدمات ولا حاجة لداخل. ومن بعد باغ لا سويت نحكمو قلت لكم لو تشوبور تاعنا او ميلونج يعني هذاك الزبده تاعي مع هذاك الغرس. ويعني هذا هو السر تاع هاد الرفيس التونسي يعني غواير ولا بريستيج. شوفوا كيفاش تولي كوم اون موس كوم اون كريم. هذيك الزبده تخلط كامل مع هذاك الغرس ما يجيش كامل باين تقولي ماشي غرس فريمون يولي عنده كوم اون موس واحد البنه. دونك هنا شوفوا نعاودو نحو كامل هذيك لا بريباراسيون نديروها دون ان سالادي اللي نقدروا يعني نخلطوا فيه. هنا عندي 2 مغارف تاع العسل. يعني هنا اللي ما تحبش العسل وما تقولوليش تجي بزاف حلوة ما تجيش حلوة. au contraire دونك هاد العسل راهو رايح يعني
يشد لنا مليح هذاك الدقيق تاعنا، ما تخافوش يعني ما تجيش بزاف حلوة، نخلطوها هكذا مليح. وهنا فوالا شوفوا بعد ما يعني رحيت بلوتو رحيت حمّست هاذيك التشيشة تاعي، يعني التشيشة اللي نستعملوها للطمينة سي لا ميم شوز يعني مويان ماشي هاذيك الخشينة، نبداو نزيدو فيها غير بالعقل، والبنات كي تحمصوها يعني ما تنسيو كيفاش ما تحرقوش هادوك الحبيبات، باش يعني التشيشة تاعكم تقعد لكم يعني دوغي هكا، رايحة للبيوطية ما تجيش يعني ما تروحش هكاك يعني لا كولور تاعها ما توليش هذاك الدوغي فونسي. دونك شوفوا هنايا راهي رايحة شغل بيضة، يعني نقصت لها النار وقعدت معاها خليتها تاخد وقتها، ونقعد غير نحرك فيها هكذا يعني باش طيب لنا يعني هذوك الحبيبات يطيبوا، بصح يعني تقعد يعني بيضة ما تروحش للدوغي هذاك فونسي اللي دي فوا كاين اللي شغل تجيهم بزاف كحلة، يعني الشكل تاعها ما يجيش شباب. دونك شوفوا البنات نبقى نزيد غير بالعقل بالعقل، يعني لاباط تاعنا يعني هكذا هنا نستعمل يدي، ما لازمش تجينا ناشفة بزاف باش هكا نقدروا باغ لا سويت نفاصونيو الحبيبات تاعنا. راكم تعرفوا يعني القوام تاع الرفيس ما يجيش ناشف بزاف باش باغ لا سويت يعني ما يتحللناش. دونك شوفوا البنات نبدا نعجن هكا فيها مليح، يعني باش نخلّط مليح هاذيك لا بريباراسيون اللي وجدناها، ولا لو ميلونج تاع الزبدة مع الغرس. دونك شوفوا البنات أنا استعملت هاد ليمون، هذا واش عندي قُلت لكم اليوم رانا غير الجود بالموجود. دونك هذا واش عندي إن شاء الله كي نحبطوا الجزاير يا ربي نشري يعني أنواع جدد، دونك نستعمل هادو اللي عندنا يا با دو بروبليم، واللي عندهم هادوك يعني أشكال وحدوخرين تستعملهم، يعني دو بريفيرونس هادوك الأشكال اللي يجيو عندهم ان creux في الوسط باش هكذا يعني نحطوا par la suite هادوك يعني راح نديروا لهم مكسرات يعني نشكلوهم بهم باش يجي المظهر تاعهم بزاف بزاف شباب. دونك خيروا مول اللي يكون من الفوق يعني عنده فتحة ولا عنده هكا ان بوتي كرو اللي تقدروا باغ لا سويت تحطوا فيه لي نوتس تاعكم. دونك هنا شوفوا توجور انا ندير له شويه زيت هكا باش يعني يجيو فاسيل ا ديمولي باغ لا سويت. ويعني هي لا بات يعني تديمولا باسكو راهي بزاف طريه، نورمالمون راهي تبان لكم شوفوا كيفاش تجي بزاف بزاف طريه، تولي كوم اون موس هكذا، ما تجيش كامل فيه هذاك يعني الرفيس هذاك اللي يكون هاكا شوية يابس ولا du tout، تجي بزاف بزاف طرية. دوكا أنا فوالا نكمّل كلش ونولي ليكم هنا شوفوا بعد ما كمّل جي démoulé c'est-à-dire الحبيبات تاوعي شوفوا كيفاش جاو هنا. شوفوا البنات عندي مكسرات درتهم كل واش كان عندي، زدت معاهم les fruits les cerises confits ودرت لهم حمصتهم ودرت لهم 2 مغارف تاع العسل، واللي عندها الجلوكوز دونك تزيد، أنا ما كانش عندي جلوكوز، يعني اكتفيت غير بالعسل باش هاكا نحكموهم كيف كيف، يعني لو بوت تاع العسل هو يعني باش يلصقوا لنا هادوك لي c'est-à-dire les notes تاعكم كيف كيف باش يشدوا روحهم، يعني الجلوكوز مع العسل. اللي عندها الجلوكوز دير مغرف عسل ومغرف جلوكوز، قلت لكم انا يعني استعملت غير العسل باش يحكموا لي مع بعضهم. وهنا يعني لي نوتس تاعي نحمصوهم باش هكا ما يجوناش خضوره، ونديروا لهم يعني هذه اختياري وهادو اذواق، نديروا لهم شويه هادوك لي سوريس كونفي باش يعطونا برك يعني الشكل كوم هنا راهو بيض في بيض بوغ كاسي برك لا كولور. وشوفوا الشكل النهائي تاعهم، تاع يعني رفيس تونسي برستيج ولا يعني مودرن ولا كيما حبيتو رويال ولا. دونك درتهم في دو مول، هادو مدورين وهادو بهاد الاشكال. دونك شوفوا كيفاش هادوك الحبيبات جاو شبان، يعني تقدروا تستعملوهم وما ياخدش الوقت فريمون، يعني في وقفة وحنا درناه. راكم تعرفوا بلي الرفيس ما ياخدش الوقت. وشوفوا الشكل تاعو النهائي كيفاش جا، يجي شباب يجي هايل يعني on sort de l'ordinaire un petit peu. ومنها يعني باش نحطوا طابلة يعني اللي تكون شابة يعني فريمون يعني الشباب واش نقول لكم الشكل تاعو بزاف بزاف شباب. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. دونك فوالا البنات قلت نبارطاجيه معكم اليوم باش هكا تقدروا توجدوه ان شاء الله العشية لسهرتكم تاع العشية. دونك فوالا البنات شوفوا الشكل تاني كيفاش جا بزاف بزاف شباب. دونك ان شاء الله تسيوه ويعجبكم. دونك فوالا البنات نخليكم مع هاد الاشكال وان شاء الله يعجبكم.
ونقول لكم merci beaucoup على toujours les commentaires اللي راكم تخلّوهم لي. vraiment ça fait plaisir اللي كي تخلّوا لي تقولوا لي بلي لا فيديو تاعك نفعتني في هاد الشي، عجبني هاد لو ماغازان ما كنتش نعرفو ceci cela. والله غير vraiment يعطيكم الصحة، ونقول لكم à très bientôt. تهلاو في روحكم. باي.